الو. الو، مساء الخير. مساء الخير. معك ياسمين عماري من برنامج ديما رابحين، ربحتي معنا في الجوائز الأسبوعية. الو. الو وعزيزتي، ça va؟ شكون اللي تهضر معايا، الاولى ولا الزوجة؟ ماما امثال. اه maman، ربي يحفظك، ça va؟ يسلمك، ça va ياسمين؟ الحمد لله، راني غاية. يسلمك، parce que خرجنا المرة الاولى وربحنا 5%. كيفاش قالت؟ شحال بعتي من صوره؟ شحال بعتي من خطره للصفحه تاعنا؟ المرة الاولى خرجنا بصح ما كتبناش النمرة تاع. شحال بعتي من رسالة؟ شحال بعتي من رسالة؟ راني نشوف بزاف. الو. المرة الاولى خرجوا في ال tirage، صح. هيا ربي يكتب لكم. ها اليوم خرجتوا كذلك. اليوم ربحتي un salon من عند بيتي كونفور مدام. ربي يعيشك، ربي يعيشك. مبارك، مبروك عليك.